الجبتي من فوق الشارع ولازم نخلي الرواية للراية ونصلب الجبتي من فوق الشارع فلان وفلان لعنة الله على من هجم على دار فاطم والله من خلق الباطل له اللي في دار فاطم هذا وهم على لعنة الله على القوم الظالمين بدأت من مولاي أمير
الظلايم والمصايب بدت من مولاي امير المؤمنين المولاة الزهراء المولاي رسول الله مولاي الظلم والواحد امير المؤمنين يمتن القتل الرسول القتل الرسول انظلم مولاي امير المؤمنين بعد ظلمت مولاتي الزهراء بدت المصايب وزينب تحملتي او مصيبة مولاي الحسن او وعدها مصيبة مولاي الحسين كل المصايب شافتها زينب قدام عينها خادم المنبر السيد جاسم الطوارجاوي يقول اسمع كلمة عن المنبر قلناها شنو يا مولاي شنو يا مولاي خرج الزينب خرج الزينب خرج الزينب خرج الزينب خرج الزينب خرج الزينب طلع الحركة شوي قدام لا تتحرك لا تجي وراي لا تجي وراي لا تجي وراي تجي وراي ايه ابقى يمك ابقى يمك اطلع من عرض شوي قدام شوي من عرضانه يلا بعد عينك